من حكايا ألف ليلة وليلة. حكاية هارون الرشيد وجعفر والجارية والإمام أبي يوسف. تقول الحكاية: ومما يروى أن جعفر البرمكي نادم الرشيد ليلة، فقال الرشيد: يا جعفر، بلغني أنك اشتريت الجارية الفلانية ولي مدة أطلبها، فإنها على غاية من الجمال وقلبي يحبها في اشتعال، فبعها لي أو هبها لي. فقال جعفر: لا أبيعها يا أمير المؤمنين ولا أهبها. فقال الرشيد: زبيدة طالق ثلاثا إن لم تبعها أو تهبها. فقال جعفر: وزوجتي طالق ثلاثا إن بعتها أو وهبتها. بين قوسين، زبيدة هي المرأة القوية المشهورة في التاريخ، زوجة هارون الرشيد. أما زوجة جعفر فهي عباسة بنت المهدي أخت هارون الرشيد. نعود للرواية. ثم أفاقا من نشوتهما وعلما أنهما وقعا في أمر عظيم وعجزا عن تدبير الحيلة. فقال هارون الرشيد: هذه وقعة ليس لها غير أبي يوسف. فطلبوه، وكان ذلك نصف الليل. فلما جاءه الرسول قام فزعا وقال في نفسه: ما طلبت في هذا الوقت إلا لأمر حدث في الإسلام. ثم خرج مسرعا وركب بغلته وقال لغلامه: خذ معك مخلاة البغلة لعلها لم تستوفي عليقها، فإذا دخلنا دار الخلافة لتأكل ما بقي من عليقها إلى حين خروجه. فلما دخل القاضي على هارون الرشيد قام له وأجلسه على سريره بجانبه، وكان لا يجلس معه أحدا غيره. وقال هارون الرشيد للقاضي: ما طلبناك في هذا الوقت إلا لأمر مهم هو كذا وكذا، وقد عجزنا عن تدبير الحيلة. فقال أبو يوسف: يا أمير المؤمنين، إن هذا الأمر أسهل ما يكون. ثم قال موجها كلامه لجعفر: يا جعفر، بع لأمير المؤمنين نصفها وهب له نصفها، وتبران يمينكما في ذلك. فسر أمير المؤمنين وفعل ما أمرهما به. ثم قال هارون الرشيد: أحضروا الجارية في هذا الوقت. وبعد أن سكتت شهرزاد عن الكلام المباح بعد أن أدركها الصباح، عادت إلى الكلام في المساء التالي، أي في الليلة 37 بعد 300. قالت: بلغني أيها الملك السعيد أن الخليفة هارون الرشيد قال: أحضروا الجارية في هذا الوقت، فإني شديد الشوق إليها. فأحضروها. وقال للقاضي أبي يوسف: أريد وطأها في هذا الوقت، فإني لا أطيق الصبر عنها إلى مضي مدة الاستبراء، فما الحيلة في ذلك؟ فقال أبو يوسف: ائتوني بمملوك من مماليك أمير المؤمنين الذي لم يجري عليه العتق. فأحضروا المملوك. فقال أبو يوسف: أتأذن لي أن أزوجها منه ثم يطلقها قبل الدخول عليها، فيحل وطئها في هذا الوقت من غير استبراء؟ فأعجب هارون الرشيد بذلك. فلما حضر المملوك قال الخليفة للقاضي: أذنت لك في العقد. فأوجب القاضي النكاح، ثم قبله المملوك. وبعد ذلك قال له القاضي أي للمملوك: طلقها ولك 100 دينار. فقال المملوك: لا أفعل. ولم يزل يزيده والمملوك يمتنع، إلى أن عرض عليه 1000 دينار. ثم قال للقاضي: هل الطلاق بيدي أم بيد أمير المؤمنين؟ فقال القاضي: بيدك. قال:
والله لا أفعل أبدا. فاشتد غضب أمير المؤمنين وقال: ما الحيلة يا أبا يوسف؟ قال القاضي أبو يوسف: يا أمير المؤمنين، لا تجزع، فإن الأمر هين. ملك هذا المملوك للجارية. قال: ملكته لها. قال القاضي: قولي قبلت. فقالت: قبلت. فقال القاضي: حكمت بينهما بالتفريق، لأنه دخل في ملكها فانفسخ النكاح. فقام أمير المؤمنين على قدميه وقال: مثلك من يكون قاضيا في زماني. واستدعى بأطباق الذهب فأفرغت بين يديه، وقال للقاضي: هل معك شيء تضعه فيه؟ فتذكر القاضي مخلاة البغلة، فاستدعي بها فملئت ذهبا، فأخذها وانصرف إلى بيته. فلما أصبح الصباح قال لأصحابه: لا طريق إلى الدين والدنيا أسهل وأقرب من طريق العلم، فإني أعطيت هذا المال العظيم في مسألتين أو ثلاث. فانظر أيها المتأدب إلى لطف هذه الواقعة، فإنها اشتملت على محاسن، منها دلال الوزير على هارون الرشيد، وعلم الخليفة، وزيادة علم القاضي، فرحم الله أرواحهم أجمعين. لعل هذه الحكاية لم تحصل حقيقة، وهي مثل حكاية ألف ليلة وليلة، مؤلفة على هارون الرشيد من الخيال ومما يرويه الناس في قصصهم الشعبية. لكن هذه القصة أو هذه الحكاية بطريقة أو أخرى تعكس واقع الحال، علاقة السلطان بالشيخ، بالقاضي، بالمفتي، وعلاقته بمن هم مقربون منه مثل وزيره جعفر البرمكي. تعكس كيف يمكن للشيخ والمفتي أن يتدبر الأمر عندما يشعر أن السلطان يريد منه ذلك. ليس بالضرورة أن الإمام أبو يوسف هو من فعل ذلك، ولا نقول إن القصة حصلت، لكنها كما ختمت في حكاية ألف ليلة وليلة بها محاسن. ولكم الحكم. كان معكم على